الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أهلا ومرحبا بكم في يوميات مطبخ جنة. إن شاء الله النهاردة هنعمل معاكم طبق جميل ومميز. هنعمل معاكم الكبسة السعودي، وهنعمل معاكم سلطة الدقوس. طبعا هي سلطة مشهورة بتتقدم معاها. يا رب إن شاء الله تتابع الفيديو، ومتنسيش تعملي لايك واشتراك في القناة عشان يجيلك كل جديد. طبعا هنبدأ دلوقتي معاكي بالمقادير. شوفي شكل الكبسة ما شاء الله جميلة ازاي. هنبدأ اول حاجة المقادير. عندي طبعا دجاج مغسول كويس. عندي رز بسمتي منقوع ومتصفى منه الماء بتاعه. تنقعيه نص ساعة. رز بسمتي مغسول ومنقوع نص ساعة، وبعد كده بتصفي المية بتاعته. عندي مية هنا عشان هعمل بيها الكبسة بتاعتي. عندي المادة الدهنية بتاعتي. عندي الدجاج زي ما قلتلك، انا غسلاه كويس ومنغذاه بالسكينة. عندي هنا فلفل، فصين توم، عندي بصل مقطع، صلصة، طماطم. التوابل بتاعتي عندي كركم وبهارات وبابريكا، فلفل اسود، مستكة، وملح طبعا. وعندي البهارات اللي هي الجافة ديت. عندي عود قرفة، كزبرة ناشفة، ورق لوري، قرنفل، وعندي الليمون اللي هو الليمون المجفف، وعندي معايا هيل. طبعا هي الكبسة مشهورة ان هي بتبقى البهارات بتاعتها بتبقى كتيرة شوية. عندي هنا على جنب عندي بصل، وعندي زبيب دوت عشان ايه الجرنشة اللي هنعملها على الوش. هنا اول حاجة انا هاخد شوية من التوابل بتاعتي اللي انا حطاها في المقادير. خدت شوية بهارات، على ملح، على بابريكا، على شوية كركم، على شوية فلفل اسود. وهبتدي دلوقتي ايه هدلك بيهم الفراخ بتاعتي كويس جدا من بره وتحت الجلد بتاعها، بحيث ان انا اديها ايه اديها نكهة كويسة الاول. يعني في التتبيلة هتبل بيها الدجاج بتاعي كويس من كل الجوانب. آه، طبعا في الوقت اللي انا بتبل فيه الفراخ ديت هكون حاطه على النار الحله بتاعتي تسخن كويس، لان انا هبتدي ادي للفراخ دي الاول صدمه. يعني ايه صدمه؟ ان انا اسخن حله جامد، وبعد كده ايه انزل بالفراخ بتاعتي، ايه اديها تشويحه فيها زي ما هنشوف دلوقتي. طبعا هنا انا بدلك الفراخ من كل حاجه، من كل مكان فيها. بدلك بالتوابل بتاعتي. دخليها في كل اجزاء الفرخه. تتبليها كويس جدا معاكي. هنا احنا رحنا على البوتاجاز، حطينا، قلنا الحله انا حطاها اصلا سخنه، نزلت فيها بالماده الدهنيه بتاعتي. سمنه، زيت، اللي عندك حطيه، اللي انت عايزاه استخدميه. هنزل دلوقتي بالمستكه. احط فصين مستكه كده، ايه تدوق يعني تسيح في السمنه دي، بتبقى بتدي ريحه ونكهه جميله. طبعا الكبسه السعودي من الاكلات المشهوره في السعوديه وكده، الاكلات الرسميه يعني يعتبر. بتتعمل باكثر من طريقه يعني، ما شاء الله يعني. هنا هبدا انزل بالدجاج بتاعي. الحله تكون سخنه معايا جامد. يا ريت لو حله منع حاجه منع للالتصاق هيبقى افضل طبعا، افضل من الاستانلس كمان. يعني الاستانلس مع الحراره العاليه آه بي يعني الحاجه ممكن تلزق فيه او حاجه. هنزل دلوقتي بالكميه بتاعتي كلها. ما تحاوليش تقلبيها غير لما تحسي ان هي اتشمعت وخدت وش معاكي كويس، علشان ما تتهريش منك وتتقطع منك.
دلوقتي انا منتظرة ان الفراخ بتاعتي تاخد لون كويس علشان ابدأ ايه اقلبها بالماسك بتاعي. طبعا وانت شغالة في المطبخ ما تنسيش تخلي على طول لسانك يبقى رطب بذكر الله. هتلاقي مش هتبقي تعبانة وانت شغالة، وهتلاقي بركة في الحاجة اللي بتعمليها طبعا. هنا انا هبدأ انزل معايا بالبهارات الجافة. انا نزلت بورق اللوري وبالليمون المجفف، هنزل بالقرفة، العيدان. كل التوابل دي لما بتتشوح مع الفراخ وفي النار اللي هي العالية. دلوقتي احنا نازلين اهو بالحبهان والقرنفل. طبعا كل دوت بيطلع تيست جميل ورايح جميلة جدا للطبخة بتاعتي او للاكل بتاعي. دلوقتي انا نزلت بالبصل. بصل انا مقطعاه قطع، وهنزل معاه بالفلفل وفصين توم، وهبدأ برضو اديهم تشويحة معايا زي ما انت شايفة. هنا الفراخ انا كنت مقطعاها انصاص، قلت عشان يعني ايه ما تبقاش متقطعة ارباع وكده تبقى تلخمني. بس طبعا في التقليب وكده كانت بتعكسني يعني. فهو المفروض ان انا يا اما اعملها في حلة تبقى القاعدة بتاعتها واسعة عشان اقلب فيها براحتي، يا اما اقطعيها ارباع افضل، يعني حسب ايه، حسب اللي انت عاوزاه. هما بالنسبة للكبسة السعودي بيعملوها كده، الدجاج يعملوه ويحطوا عليه المية بعد ما يتشوح شوية زي ما هتشوفي معايا، تستوي فيها ويروح حاطين عليها الرز. انا بصراحة ما بحبش اعمل كده يعني. وبعد كده يروحوا قلبينها كلها ايه في طبق كبير اللي هو بتاع التقديم. لا انا بحب يعني بحب اما اعملها احب الفراخ تبقى ايه، تبقى متحمرة تحت يعني ادخلها الفرن تحت الشواية، تاخد ايه، تاخد وش كده، بتبقى احلى يعني، احلى من ان هي تبقى اكنها زي المسلوقة كده يعني. فدي برضو اضافة انا عاملاها في الوصفة دي، هتشوفيها معايا خلال الفيديو ان شاء الله. دلوقتي انا بحاول طبعا زي ما انت شايفة ان انا بقلب في الفراخ بتاعتي. نزلت هنا بالكزبرة والحبهان، الهيل، القرنفل. في الاخر خالص هنزل بالطماطم بتاعتي واديها تشويحة خفيفة، واكون مجهزة المية معايا. لو عندك شوربة عادي ممكن تعمليها بيها، بس هي كده كده مادام معانا الفراخ خلاص مش محتاجين شوربة، يعني هي الفراخ هتعمل شوربة. انا هنزل بالمية بتاعتي دلوقتي على الفراخ زي ما هتشوفي معانا. طبعا هو بالنسبة للرز البسمتي كل كوباية رز بتاخد منك كوباية ونص مية. يعني نفس في ناس بتقولك لا الرز بسمتي كوباية ليها كوبايتين مية، لا انا بالنسبة للعيار اللي بعمله على طول كوباية الرز بتاخد كوباية ونص مية. هنا دلوقتي معانا انا بعمل الخلطة اللي هحطها على الوش ايه، بنزين بيها الكبسة للتزيين. بتحطي بصلاية مقطعاها، وبتحطي معاها سنة بهارات، ممكن تحطي رشة ملح خفيفة خالص ما تكتريش. انا هبتدي البصلة ديت تاخد معايا لون. هنا الفراخ بتاعتي زي ما انت شايفة بتستوي في الصلصة وفي الخلطة بتاعت الكبسة. طبعا ضفت كركم في الخلطة اللي هناك دي اللي معانا دي، انا ضايفة فيها كركم عشان هيدي لون اورانج كده مع الطماطم بيبقى جميل اوي. هنا احنا بنفضل نقلب في البصلة دي ايدك فيها. وممكن كمان على فكرة طريقة تانية للبصلة اللي هي هنزين بيها دي،
ان انتي تحطيها على النار من غير زيت خالص في الاول. يعني تحطي البصل في طاسة سخنة على النار، يبدأ يطلع المية بتاعته، وبعد كده بعديها كده بتلات اربع دقايق تروحي ضايفة معلقة زيت او سمنة اللي تحبيه. يا ريت ما تنسيش وانتي معانا كده، ما تنسيش تحطي اللايك، ويا ريت تشترك في القناة وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد، ان شاء الله تستفيدي معانا. دلوقتي انا نزلت بالزبيب بتاعي. ممكن بقى لو عندك صنوبر تحطي، لو عندك مثلا شوية مكسرات باقية من حاجة رمضان تحطيها عادي، المتوفر عندك في البيت حطيه. ممكن ما تحطيش اصلا الخلطة دي خالص لو انتي ما بتحبيش الزبيب يعني على الرز او الكبسة او كده، عادي، في ناس ما بتحبش طعمه يعني. فطبعا كل واحد المناسب ليه يعملها، ينفذ الحاجة اللي هو نفسه فيها، مش لازم تمشي على الحاجة بالملي. كل واحد طبعا فينا عنده ايه، عنده تركات خاصة بيه. وسبحان الله يعني ان ربنا ميز ان الاكل اذواق يعني، وكل واحد حتى لو نفس المقادير ونفس الحاجة انت عاملاها بتلاقي سبحان الله الطعم مختلف. هنا الزبيب اهو، البصل بتاعي خد تشويحة ولون ذهبي جميل. هنا دلوقتي المفروض ان انا خلاص طفيت عليه. هنرجع هنا لايه، للكبسة بتاعتنا. دلوقتي انا اجيب زي ما بقولك، هما في المرحلة كده الفراخ تبقى دخلت على سوا، يروحوا ايه حاطين عليها الرز على طول. لا انا ما بعملش كده، انا بحب اطلعها، طلعيها حطيها في صينية وايه، وتدهنيها بمعلقة سمنة او معلقة سمنة كده مع معلقة صلصة، هتديها لون ذهبي وهتبقى تحفة يعني معاكي. من الحاجات الجميلة هي كده، خدت معانا كل التوابل والطعم بتاع الخلطة بتاعت الكبسة، وخدت ريحة التوابل الجميلة اللي احنا حاطينها والتوابل المميزة بتاعت الكبسة، والليمون المجفف طبعا ده اساسي فيها. وايه، انا كده خلاص هديها بقى ايه، هحطها في الصينية بتاعتي. وتحطيها ايه تحت الجريل في الفرن بتاعك. هنا انا نزلت بالرز البسمتي، زي ما قلت لك انا غسلاه نقعاه نص ساعة ومصفياه. هنا تظبطي الملح بتاعك، تشوفي الملح مظبوط معاكي ولا لأ. وهتبتدي اول ما تغلي اكنك زي ما بنعمل الرز المصري، اول ما تبتدي تغلي معاكي هتروحي ايه تهدي عليها النار، تهديها خالص تبقى شمعة، وتسيبيها ايه لحد ما تستوي خالص. هنا الفراخ اهي في الصينية بتاعتي، انا بديها وش بديها دهنة كده زبدة مع، انا ما حطيتش هنا صلصة، بس انا دهنتها زبدة بس كده ورشة ملح كده كمان عشان تبقى مقرمشة معايا. وايه تحت الشواية هنا بعد شوية كده تحاولي ايه تدي ال الكبسة بتاعتك تديها تقليبة، تقلبيها كده الاول، بعد كده ايه توطي عليها النار وتسيبيها بقى ايه تستوي مع نفسها. لو حسيتي ان هي محتاجة شوية شوربة او حاجة ايه عادي اديها. في دلوقتي في الجزء ده من الفيديو احنا هنبدأ نعمل سلطة الدقوس. طبعا دي سلطة بتتقدم مع الكبسة، مشهورة جدا، بتبقى حارة. انتي تعمليها بفلفل حار طبعا لو عندك افضل، بس انا ما بحطش حاجات حارة عشان الاولاد يعني. المقادير بتاعتي ايه، عندي كزبرة، وعندي فلفل، طماطم، زنجبيل زنجبيل فريش، شوية خل، توم طبعا ده اساسي فيها. زي ما قلنا فلفل حار، حطيت شوية خل، هنحط عصرة ليمون، وهتحط لها شوية ملح، شوية كزبرة ناشفة. هنا انا بحط ملح اهو زي ما انت شايفة. هنا دي رشة سكر بسيطة، عشان ايه هي الصلصة دي بتبقى حامية قوي يعني، عشان ما يجيلكوش حموضة ولا حاجة. وشوية مية، ممكن تعمليها في الخلاط عادي او في المفرمة بتاعتك او الكبة.
المتوفر عندك استخدميه طبعا. هتضربيها كويس، وممكن كمان تزودي الطماطم شوية كمان عن اللي انا عاملاها، يعني هي المفروض تبقى لونها احمر شوية عن كده. زودي حباية طماطم كمان مثلا او حاجة. طبعا انا حاطة فيها هنا كزبرة خضراء مش بقدونس. بس وبكده سلطة الدقوس بتاعتي بقت جاهزة. طبعا هي من الحاجات الجميلة جدا، يعني بتوكل جامد وكده، فبيحطوها على طول جنب الكبسة والاكل هنا السعودي. وكمان انا على فكرة ضايفة معاها ورقتين نعناع ضربهم. ودلوقتي زي ما انت شايفة معايا الكبسة بتاعتي استوت ما شاء الله، شكلها جميل. الرز مفلفل معايا، مفيش حاجة معجنة ولا اي حاجة. هنبتدي دلوقتي ان شاء الله نغرفها. وادي الفراخ، شوفي بعد ما خدت اللون تحت الشواية بقى شكلها عامل ازاي. طعمها طبعا جميل. وادي السلطة بتاعتي اللي احنا عملناها. ودلوقتي هنبدأ نقدم طبقنا. هبدأ اغرف الكبسة بتاعتي. يا ريت ما تنسيش الاشتراك معانا في القناة، وتفعلي الجرس، وتحطي لايك علشان الفيديو يترفع معانا، ويوصل لأكبر عدد. وإن شاء الله هيجيلك معانا كل جديد. هنا أنا بغرف الكبسة بتاعتي معايا زي ما انت شايفة. شوفي ما شاء الله شكلها تحفة. هنحط الليمونة دي كده التزيين. وادي الفراخ. ممكن على فكرة لو ما عندكيش رز بسمتي اعملي برز مصري عادي، بس طبعا مش هتنقعيه يعني. عادي لو مثلا حد ما عندوش رز بسمتي اعمليها برز مصري، بس هتنزلي بالرز يتشوح. ودي الخلطة بتاعت التزيين اللي احنا عملناها، اللي هي عبارة عن كانت بصل ورشة بهارات وزبيب ومعلقة سمنة. دي بنزين بيها الطبق بتاعي. وبيبقى طعمها طبعا جميل جدا مع مع الكبسة بتاعتي. وبكده نبقى قربنا نوصل لنهاية الفيديو بتاعنا. يا رب يكون الفيديو عجبكم وتكون استفدتي منه. يا ريت تجربيه وتقولي لي ايه رأيك فيه. انا بضمن لك الطعم حكاية طبعا. يا ريت تقولي لي رأيك في التعليقات ان شاء الله لما تجربيه. ولو في اي استفسارات او اي مواضيع او اكلة عايزة هنا نعملها لك، اكتبها لي في التعليقات، وان شاء الله طلباتكم اوامر. طبعا مقدمة معاها كمان تومية حارة وبارد. بس وبالهنا والشفا ليكم، وجزاكم الله خير.